ها هو مستر بيست كيدير غير فيديوهات تحديات في يوتيوب كيحطهم، ولكن الا خرج الشوكولاط باعو، خرج الساندويتش باعو، خرج application ديال شي حاجة باعها، خرج، يقدر يخرج الماء، قراعيه الماء. المقاولين ديال دابا هما ضد هاد الفكرة هذه، ولكن ما غاديش يمشيو بعيد، okay؟ يعني هما ضد هاد الفكرة هذه ديال انني ندير فيديو في يوتيوب، ندير هادي، ندير هادي. لا، علاش؟ خايف من الانتقادات، خايف من الانتقادات ديال واحد فاشل ما عمرو دار شي حاجة في حياته، خايف انه ينتقد. حنا ما كنخافوش ان الناس اللي يلاه بادين انهم ينتقدوا. باش انهم وصلوا ليها، mais داروا قبل واحد الحاجة عاد وصلوا لواحد الحاجه. donc ما كاينش شي حاجة بدون ما دير شي حاجة قبل. donc هادشي علاش انا من دائما وكنحاول انني نذكر بها الناس، وكنحاول دائما نقولها في اي live انا فيه. علاش؟ حيتاش عارف الخدمة اللي جاية شنو جاي فيها. كنحاول نقول اي واحد عنده شي مجال يبدا يقاد ليه في المحتوى ديالو يحطو. راه ملي كتقاد في المحتوى ديال واحد الحاجة وكتحط هذاك المحتوى مثلا في les réseaux sociaux ديالك، واش عرفتي شنو كدير؟ ماشي question ديال الفلوس، question ديال marque، question ديال logo، question ديال شعار، question ديال كلمة كيقولوها الناس. وهاد الكلمة هادي اللي كيقولوها الناس، مثلا نقولوا مثلا سميتها هاد الكلمة هادي اللي كيقولوها الناس على المنتج ديالك، اللي كيذكروها الناس على المنتج ديالك، كتسوى اكثر من الفلوس، لان يقدر بها هي دير بزاف ديال الفلوس. ها هو مستر بيست كيدير غير فيديوهات تحديات في يوتيوب كيحطهم، ولكن الا خرج الشوكولاط باعو، خرج الساندويتش باعو، خرج application ديال شي حاجة باعها، خرج، يقدر يخرج الماء، قراعيه الماء يبيعهم، يقدر يخرج شيبس يبيعو، يقدر يخرج اي حاجه، اي حاجة قال ليه راسو خرجها يقدر يخرجها، غتباع عليه، غادي يدخل فلوس بزاف، لان الناس متبعينه هو كمستر بيست. donc الناس خاصهم يتبعوك نتايا او يتبعوا المحتوى ديالك نتايا، ولكن هذا المحتوى ديالك هذا خاص يكون واحد شوية فيه soit الترفيه، soit الاستفاده، soit يعني كاينين، soit الدين، soit خاص المحتوى ديالك يكون فيه شي امور اللي غيخليونا حنا نبقاو متبعينك، okay؟ donc المقاولين ديال دابا هما ضد الفكرة هذه، ولكن ما غاديش يمشيو بعيد، okay؟ يعني هما ضد الفكرة هذه ديال انني ندير فيديو في يوتيوب، ندير هادي، ندير هادي. لا، علاش؟ خايف من الانتقادات، خايف من الانتقادات ديال واحد فاشل ما عمرو دار شي حاجة في حياته، خايف انه ينتقدك. حنا ما كنخافوش ان الناس اللي يلاه بادين انهم ينتقدونا، عادي. ولكن انت ما خاصكش تخاف من هاد الناس هادو، حيت le fait انك حيدتي هاد الناس هادو الشوفه ديالهم شنو غيقولوا عليك، حامض، باسل، حيدتي هادشي هذا كامل، 100% غادي توصل، لان ما تسوقش. donc الا كنتي انت شخص خاص يكون عندك واحد المجال معين اللي انت غادي فيه، سواء مجال ديال الترفيه، سواء مجال ديال الاستفاده. الا خدينا مثلا مجال ديال الاستفاده، غتقول لي حمزة انت اين مجال؟ انا مجال ديال الاستفاده، okay؟ نقدر انني ندير فيديو على البيع والاقناع، نقدر ندير فيديو على ال business online، نقدر ندير فيديو على المقاوله، نقدر ندير فيديو على التنظيم، نقدر ندير فيديو على فيسبوك Ads. يعني عندي واحد المجال خاصني نفهم فيه وخاصني نحط فيه فيديوهات، خاصني نحط فيه محتوى. كندير داكشي، كنحط فيديوهات كثار، كنحط عندي اكثر من 480 فيديو في انستغرام، يعني كنحط المحتوى كثير، حيت عارف راسي في 2025 صعيب يتحداني شي واحد الا ما كانش حاط، الا ما كانش دوز نفس la période اللي دوزتها انايا وحط نفس الحاجة اللي حطيتها انايا. donc ولدابا انايا دابا خدام معايا social media manager، ديما معايا راه هي تما، وخدام معايا الدري اللي designer ديالي اللي كيصوب لي الامور ديالي، كيصورني فاش كنقاد شي حاجه. لدابا مستثمر في هذا الشيء هذا، لدابا محط انا هاد الامور هادو. donc المجال ديالي انايا هو المجال ديال الاستفاده. المجال ديالك نتايا يقدر يكون هو المجال ديال الديكور، المجال ديالك نتيا يقدر يكون المجال هو ديال المواطر، المجال ديالك انت يقدر يكون هو المجال ديال السيارات، مازال كيبقى استفاده. كاين المجال ديال الترفيه، okay؟ كاين المجال ديال مثلا الدين، واحد كيدوي على الدين، okay؟ راه كاين منتجات كيبيعوهم الناس ديال الدين. عندك يحسب لك دوك الناس ديال الدين انه راه ساكنين في القصوره في السعودية وبحال هكا، دوك الفلوس جاوهم تبرعات. لا خويا، هذوك الناس كيديروا الدين ما كيديروا التجاره، كيديروا الدين كيديروا التجاره، تيبيعوا كتب ديالهم. الكتب ديالك صاحبك غتمشي تجيبو فابور، تيبيع الكتاب ديالو. تيمشيو صاحبك غادي يسافر يجي لك شي واحد اللي كيعرف يقرا القران مزيان وعالم وبحال هكا، صاحبك غادي يسافر لك من دولة لدولة في طيارة عاديه، راه كيسافر في private jet وكيمشي لتما كيخصك تخلصوا الزباب ديال الفلوس باش يجلس معاك. غتقول لي المعلومة ولا الدين ما كيتباع ما كيتشرى، عندك الحق، المعلومة كدين ما كتباع ما كتشرى، ولكن التوصيل ديالها ليك انت عن طريق واحد الشخص اللي انت بغيتيه وقته غالي ما مساليش ليك، غادي خصو باش يجي تما خصك تخلص بزاف ديال الامور. donc كيخلصوا الناس بزاف ديال الفلوس على هاد الامور هادو. واحد الكتاب معين بغيتي تمشي تشريه اللي فيه واحد المعلومة معينة غتخلص عليه فلوس. donc هادوك الناس هكا كيدخلوا فلوس، كيحط لك المحتوى في les réseaux sociaux، كتدخل عنده نتايا. كيبانوا لك الكتوبه ديالو مثلا، ولا كيبان لك الامور. هادو الناس ديال الدين، تيبان لك الكتوبه ديالو، تيبان لك الامور ديالو. خلي عليا الناس ديال الدين اللي في المغرب هنايا، اللي كيقول لك كاين واحد الدري مسكين مريض، نجيبوا عليه واحد التبرع، كتمشي انت كتثق في اللحية ديالو، كتجمع، كتعطيه التبرع، كيشد هو نيت كيداوي داك الدري المريض، كيحاول انه يوقف معاه حتى كيداوى. ولكن الحاجة اللي ما عارفينش حنايا هو فلوس من اللي تداوى بهم داك الدري، واش فلوسي ولا فلوس الاخر ولا فلوس الاخر، حيت يقدر يداوي غير فلوس واحد فينا، ولكن الفلوس الاخرين فين مشاو؟ خشاهم في جيبو، وانت ما كتعرفش الاخر اللي عطاه. donc هو داكشي ديال التبرع وداكشي ديال الخير وداكشي بحال هكا ما كيديروش هذوك الناس اللي كيديروا المقاولات، وما كيصيفطوك تشري كتوبه، وما تيصيفطوك تمشي مثلا للبلايص اللي هما كيجلسوا فيهم، وما تيمشيو تيصيفطوك مثلا الا كنتي محتاجهم في شي ندوه معينه. donc كيديروا ال upsell بحال هكا وكيدخلوا فلوس اللي هما كثار. OK، في كلتا الحالتين هذوك الفلوس اللي هما عايشين بهم بحال هكا، راه كاين تما تخطيط واستراتيجي ديال المقاوله اللي خاصكم حتى نتوما تفهموا هاد الامور هادو وديروهم في المشاريع ديالكم وفي les business ديالكم، même si صغار، واخا يكونوا صغار، حيت الحاجة الصغيرة هي اللي كتكون كبيره. mais الا كانت صغيرة ودرتيها على حقها وطريقه، ملي غادي تكبر غادي تعطيك بزاف. OK، mais الا كانت صغيره، قلتي بغيت غير شويه، ديك الدرهم اللي بغيتيها حتى حنا بغيناها. donc خاصك دير داكشي اللي خاصو يدار، لان الا فقت انا في الصباح ودرت داكشي اللي خاصو يدار، وفقتي انت في الصباح ودرتي غير شويه، خديتي كلشي. يعني خاصك دير داكشي اللي خاصو يدار باش الدرهم كتاخذو انت وكياخذو هذا، ماشي انت كدير شوية والاخر كيدير الامور كيف خصهم يداروا. خاصك دير الامور كيف خصهم يداروا. الا بغيتي تعرف اكثر على كيفاش بديت والمجالات اللي خدمت فيهم في التجارة الالكترونيه، دخل oranosacademy.com او لا دخل الرابط اللي غتلقاه في ال description.